قد عدت يا شهر الهدى يا رحمه تسع المدى يا طهر قطرات الندى يا كل معنى للجمع قد عدت يا شهر الهدى يا رحمة تسع المدى يا طرق طارات الندى يا كل معنى للجمال أرواحنا مثل الحمام من عام لعام أرواحنا مثل الحمام بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين ها هي حلوان في كل مكان ها هي حلوان في الميدان بارك الله في هذه المؤسسة الرائدة الخيرة وجزاها الله عنا كل خير ها نحن إن شاء الله تعالى نصنع الطعام في هذا الشهر الفضيل شهر رمضان بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير الأسر المتعففة الفقيرة المسكينة في هذه الظروف الصعبة نحن في غزة محاصرين وبارك الله في حلوان وجزاها الله عنا كل خير حنوان ماليزيا شكرا لهم بارك الله فيهم في هذه المؤسسة بارك الله في القائمين عليها بارك الله في رئيسها بارك الله في أفرادها شكرا لهم وجزاهم الله عنا كل خير اللهم اجمعنا اللهم اجمعنا وياهم في المسجد الاقصى يا رب العالمين شكرا لهم وبارك الله فيهم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد التهال سعداء حان اللقاء لنمد فصان الوفاء بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بارك الله في حلوان وجزاها الله عنا كل خير ما تقدمه من عمل طيب وعمل صالح ومعونات لغزه غزه المحاصره ها نحن ان شاء الله تعالى افطار الصائم فبارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير بهذا الشهر الفضيل شكرا حلوان شكرا ماليديا بارك الله فيهم هؤلاء الناس الطيبين الخيرين بارك الله في مؤسسه حلوان الذي ترعى هذا المشروع وكل المشاريع من سلة غذائية ومن كفالة أيتام ومن سقي مياه ومن أضاحي ومن كل شيء يلزم وينقص لأهل غزة فبارك الله في حلوان وجزاه الله عنا كل خير فهو إفطار الصائم إن شاء الله كم ناس متعففة تنتظر هذه الوجبة فبارك الله في حلوان وجزاه الله عنا كل خير ولا ننسى إن شاء الله تعالى الشعب المليزي بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا رحمه تسع المدى يا طهر قطرات الندى يا كل ما علم قد عدت يا شهر الهدى يا رحمه تسع المدى يا ترى قطارات الندى يا كل معانى السلام عليكم كل عام وانتم بخير سلموا ايديكم على الافطار الجماعي شكرا لكم مؤسسة حلوان بارك الله فيكم كل عام وانتم بخير شكرا شكرا لكم على هذا الافطار الجماعي بسم <applause> الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله الشكر موصول متواصل لمؤسسه حلوان ماليزيا على هذا الافطار الجماعي بارك الله فيهم افطار صائم وبارك الله فيهم للناس المتعففه الشكر موصول متواصل لهذه المؤسسه الطيبه الخيره شكراً حلوان. شكراً, شكرا حلوان شكرا حلوان شكرا حلوان شكرا ماليزيا شكرا ماليزيا بارك الله فيكم بارك الله فيكم. بارك كل عام وانتم طيبين كل عام وانتم بخير كل عام وانتم بخير. بارك بارك بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يعني في هذا اليوم المبارك في وفي هذا الشهر نسأل الله أن أن يكرمكم يا مؤسسة حلوان على حلوان على من ماليزيا على هذه الإفطار الصائم ونسأل الله عز وجل أن ينفع بكم الإسلام والمسلمين ونرجو منكم يعني المزيد وباسم وباسم الاسر المتعففه نتقدم نشكركم ونتقدم لكم بكل الفخر والعرفان وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد الصادق الامين. اتقدم بالشكر وجزيل العرفان لمؤسسة حلوان على ما تقدمه من افطار صائم للاسر المتعففة باسمي وباسم جميع الاسر المتعففة. ونيالكم يعني في الاجر عند الله، هذا افطار صائم والله اعلم باجره عند رب العالمين. والله يجعله بميزان حسناتكم يا رب وشكرا جزيلا. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله محمد سيدنا ونبينا محمد عليه وعلى افضل افضل السلام باسمي وباسم جميع الاسر المتعففين من غزه نتقدم بوافر الشكر الجزير لكل من ساهم في هذا المشروع الطيب مؤسسه حلوان ماليزيا نتقدم بالشكر الجزيل لها فمن لا يشكر الله لا يشكر الناس ونسال الله عز وجل ان يديم الخير ان شاء الله ويبارك الله فيكم وفي جهودكم خصوصا في هذه الظروف الصعبه السائده في غزه. ضمن هذا الحصار وضمن هذا الوضع الماساوي وفي هذا الشهر الفضيل شهر رمضان شهر الخير والبركات ادامه الله علينا وعليكم وانتم ان شاء الله في احسن حال واهدى إبال شكرا لكم جميعكم وشكرا لك لكل من ساعدنا وساندنا حلوان ماليزيا. شكرا شكرا حلوان ماليزيا شكرا حلوان ماليزيا شكرا حلوان ماليزيا شكرا حلوان ماليزيا كل عام وانتم بخير كل عام وانتم بخير بسم الله الرحمن الرحيم نشكر حلوان ماليزيا على هذا الافطار الجماعي ونشكرهم كثير كثير وبارك الله فيهم على هذا الافطار كل عام وانتم بخير والله يبعد عنكم مرض هيكاد باسم الاسره المتعففه الاسر المتعففه ندعوهم على الاشكر الافطار الجماعي نطلب منهم انهم دائما يدعمونا ويذكرونا الوضع صعب كثير كثير وانا ساكنه بالاجار وبفضل انهم يخدموني شكرا لكم رمضان طاب الوصال مثل الحمام أرواحنا مثل الحمام نشتق من عام لعام سعداء وإذ حان اللقاء لنمد صاد صان الوفا ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد التهاد سعداء حان اللقاء لنا صان الوفاء يضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد التهاب أرواحنا مثل الحمام نشتق من عامل عام, عام أرواحنا مثل الحمام نشتق من, عام عام الحمام من عام عام كتبت أجور الصائمين وابتل ريق الضام سعدت نفوس الباذلين فجورهم مثل الجبال أحنا مثل الحمام نشتق من عامل عام أحنا مثل الحمام نشتق من عامل عام أرواحنا عام عام مثل الحمام تشتاق من عامل أرواحنا عام مثل الحمام تشتاق من مثل من